بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأل الله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم في هذه الدقائق عن سورة الشمس. إذا الشمس كورت، فيها 12 مشهد، 6 مشاهد في الدنيا و6 مشاهد في الآخرة. 6 المشاهد هذه اللي في السورة المباركة ذي هي في آخر عمر الدنيا، وال6 التي بعدها هي بعد البعث. فتعالوا نقف مع هذه السورة، لأننا يا جماعة باختصار إذا تأملنا القرآن ودرسناه كأنك أول مرة تسمعه. إذا تأملته وقرأته بتفسيره وجمعت الآيات وتدبرتها كأنك أول مرة تسمع السورة، كأنك أول مرة. وإن كانت قريتها كالعادة قراءة عابرة فما تتأثر. ومن هنا طبعا في السورة دي 12 مشهد، هذه النهاية. لكن إيش البداية؟ هذا الكون اللي حنا عايشين فيه خلقه الله في 6 أيام، ابتداء بالأحد وانتهاء بالجمعة. وقال لنا في سورة غافر: الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، جعل الشمس ضياء والقمر نور والبحار نركبها، وسخر لنا البحار وما فيها من المنافع والبر كذلك. فخلق الله هذا الكون وهيأ الأمور لنا فيها. ومهمة هذا الساكن اللي هو آخر مخلوق واللي هو آدم وذريته، مهمتهم يعبدون الله. لما قال سبحانه وتعالى: وكان عرشه على الماء، هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. لأن الله سبحانه وتعالى كان الله ولم يكن شيئا قبله ولم يكن شيئا معه، وكان عرشه على الماء. ثم اقتضت حكمته سبحانه وتعالى أن يخلق القلم، قال اكتب، كتب مقادير كل شيء، ثم خلق الجنة، ثم خلق النار، ثم خلق الإنسان وقال هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون، وهؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون. ثم اقتضت حكمته سبحانه وتعالى إن ما يدخل أهل الجنة الجنة بعلمه ولا يدخل أهل النار النار بعلمه. اقتضت حكمته يجعل لنا امتحان، والامتحان هذا نزلنا من الجنة إلى الأرض، وقال: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عمل. وفيها حذف لعلمكم، أيهم أحسن عمل وأيهم أسوأ عمل، من اللي عمله سيء ومن اللي عمله طيب. فإذا عرف الإنسان أنه خلق لهذه المهمة، وأن نزلنا من الآن في جنة وفي نار وفيه معروفين أهلها ومعروفين أهلها الدارين، اقتضحت حكمته يجعل هذه الدنيا ويجعل فيها امتحان. والامتحان هذا يميز الله به الخبيث من الطيب. في آخر عمر الدنيا بعد ما عرفنا الآن المهمة، إذا لم يبقى في هذه الأرض أحد يقول الله الله، وما في أحد يعبد الله، ما عاد في أحد يعبد الله ولا عاد في أحد يقول الله الله، قبلها يرسل ريح يقبض أرواح المؤمنين، حتى لو ما يكون في قلب الإنسان
إلا شيء يسير من الإيمان، لو ما يكون في قلبها لذرة من الإيمان تقبضها الرياح هذه، تجيب رياح باردة من جهة الشام ألين من الحرير، تقبض أرواح المؤمنين، ويبقى شرار الناس. هذا الشرار أيها الكرام بعد آخر مخلوق خلقها الله من بني آدم واكتمل العدد وانتهت المهمة، ما عاد في أحد يعبد الله وما عاد في أحد يقول الله الله، هؤلاء تقوم عليهم الساعة. 6 مشاهد في الدنيا و6 مشاهد في الآخرة. تعالوا نشوف المشاهد. أول مشهد الناس يتبايعون في الأسواق ويبيعون ويشترون، ينطفي ضوء هذا الشمس العظيم. إذا الشمس كورت، تكور ويذهب ضوءها وتظلم هذه الأرض. إذا أظلمت الأرض ظهرت النجوم، لأن معروف أن إذا غربت الشمس واشتد الظلام رأينا نجوم السماء، وإذا النجوم انتثرت تساقطت. الآن تخيل الضوء، بينما أنت كنت في نور تام، حتى الكهرباء هذه سبحان الله إذا ظهر ضوء الشمس يذهب، ما عاد تشوف، ما عاد تستفيد من النور، لكن في الليل يضيء. فسبحان الله والكرم انطفى هذا السراج إلى الشمس، ويخاف الناس ويجيهم هول لا يعلمها إلا الله، تتساقط النجوم. طبعا تصور أن الشمس تظلم. والله أني شفت في عام 1374 يمكن الكثير منها ما قد ولد، لما كسفت الشمس كسوف كلي، جايبين صورتها وهي مظلمة وانقلب النهار إلى ظلام. وسبحان الله أيها الكرام، تصور الشمس هذه يذهب ضوءها، كيف يكون حالة الناس وكيف الهلع والخوف والناس. سبحان الله كما قال الله: وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. طبعا النجوم تنكدر والشمس يذهب ضوءها، والجبال هذه اللي قال كما سمعت جعلنا الأرض قرار، ثبت الله هذه الأرض بهذه الجبال اللي فوقها. إذا نسفت الجبال وسارت تضطرب الأرض، كيف يكون الناس؟ أسأل الله العظيم أن يعافينا يا أخوان. هول لا يعلمه إلا الله. هذه الساعة شيء عظيم. الله يقول لنا إن سبيل النجاة منها هو إيش؟ التقوى، هو التقوى، هو العبادة، هي الصلاة، هي النجاة. ولهذا يقول في آخر سورة الزمر: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ينجي الله من؟ أيوة، وهذا والذين كذبوا الله سبحانه وتعالى والذين لم يصلون وجوههم مسودة. هؤلاء الذين كذبوا الله، كذبوا بآيات الله، كذبوا بالرسل، وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. طبعا المشهد الرابع أيها الكرام العشار، الإبل. هذه الإبل النوق الحوامل معروفة. طبعا في تلك الأيام يكون الإبل هذه الحوامل من أنفس الأموال عند العرب. يكون هذا المال نفيس والناس يحبونه، لأن سبحانه يعني تعرفون أن هذا النوق إنها من أنفس الأموال، ومعها نفاستها يذهل الناس عنها وينسون منها من شدة الأهوال. هذه الوحوش التي في الجبال وفي الصحاري، الوحوش النافرة، تأتي يوم القيامة ذليلة وخائفة. تصور أن الجبال هذه تنسف والأرض تضطرب
والدنيا مظلمة والشمس تتساقط والكواكب والنجوم تتساقط، كيف يكون أحوال الناس؟ كيف تكون إذا هذه الوحوش النافرة اللي في الجبال تأتي ذليلة وخائفة، لا تعصى الله، لا يبدر منها معصية، كل المخلوقات طائعة إلا الإنسان، انقسم إلى قسمين، منهم الكافر ومنهم المؤمن، كل المخلوقات. شوفوا الهدهد في سورة النمل، شوف كيف جاء هذا الهدهد، قال لسليمان: إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء، معها عرش عظيم، لكن هذا الأشياء اللي شافها عند هؤلاء الكفار عبدة الشمس ما أنسته، لكنهم إيش؟ وجدتها وقومها إيش؟ يعبدون الشمس. يعني لما شاف الكفار وشاف ما انبهر ما عندهم، لكن ما قالوا والله أن هذول عندهم حضارة وعندهم كذا، ما نسي أنهم كفار، قال وجدتها وقومها يسجدون للشمس. شوف هدهد، سبحان الله أيها الكرام. شوف سليمان عليه السلام، ما قال له، طبعا سليمان كان غضبان على هذا الحيوان الطائر هذا الصغير، غضبان عليه غضب شديد، قال: ما لي لا أرى الهدهد لأنه خرج بدون إذن، أم كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديد. الهدهد لما جاء وقال له: تصور إن عند هذا الملك العظيم اللي هو سليمان، اللي عنده جنود في السماء اللي هي الطير، وجنود من الإنس وجنود من الجن، ماذا قال له؟ قال: أحطت بما لم تحط به، وقال: إني وجدت امرأة تملكهم. يعني سبحان الله، يعني في كثير من الناس قالوا: طيب ومن اللي طلبك تروح أنت؟ من اللي قال لك تروح؟ لكن سليمان عليه السلام ماذا قال له؟ قال: سننظر، إن كنت صادق هذا خبر طيب. قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. ولذلك سبحان الله، يعني تجد بعض الناس إذا شوف الأنبياء عندهم استجابة لأمر الله، يعني كثير من الناس لو أنه كذا مع شدة غضبه قالوا: من اللي طلبك؟ ومن اللي أرسلك؟ ومن اللي قال لك الكلام هذا؟ لكنه قال إيش؟ سننظر، إن كنت صادق سنعفو عنك، لأن هذا خبر يهمه الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، هذا النبي العظيم. ولذلك شوفوا هذه الوحوش كلها لعلمكم طائعة لله وخائفة. طيب إذا كانت هذه البهائم ما هي مكلفة وتأتي يوم القيامة خائفة، فكيف بالإنسان اللي جاء لا صلى ولا صام ولا خاف الله ولا اتقى ولا، كيف يكون حاله؟ كيف يكون حاله؟ أسأل الله يرحمنا يا جماعة. أي والله أسأل الله أن يرحمنا برحمته الواسعة. إذا الوحوش حشرت، هذا المشهد الأول الشمس والنجوم والجبال والعشار والوحوش. باقي المشهد السادس البحار. البحار، وإذا البحار سجرت. التسجير هنا البحار، يقول سبحان الله البحار يوم القيامة، يقول لأن التسجير يأتي بمعنى الملء ويأتي بمعنى الإيقاد. وإذا البحار سجرت، تسجر يوم القيامة هذه البحار العظيمة وتصبح مملوءة، ثم تنقلب من تحتها نيران هائلة يذهب. معروف أن الماء إذا أنه إيش يطفي النار، لكن مع المياه الهائلة مع البحار هذه تغلب عليها النيران اللي تنبعث من تحتها، وتأتي نيران هائلة. وفعلا يا أيها الكرام يوم صعب جدا على من كان حي، لأن الرسول قال: والأموات في قبورهم لا يعلمون شيئا عن هذا. هذه رحمة من الله للمؤمنين. ما الأهوال اللي تسمعونها هذه، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، والجبال والشمس والتكوير والأشياء هذه على ناس أحياء لا زالوا في الدنيا أحياء. فتخيل يقول: والأموات لا يعلمون شيئا عن هذا، ما يعلمون شيء عن هذه الأمور كلها، لأنها في آخر عمر الدنيا. تدمير هذا كله على ناس مجرمين لا يصلون لا يصومون، يعبدون الأصنام، يعبدون الشيطان. ولهذا ورد في الحديث: شرار الخلق، هذولا شرار الخلق، في خفة الطير وأحلام السباع، ما فيهم خير. عليهم تقوم الساعة وعليهم يكون التدمير ويكون هول لا يعلمه إلا الله. هذه المشاهد الستة انتهت.
الآن ننتقل المشاهد الستة اللي بعد الموت. لا إله إلا الله. وإذا النفوس زوجت، هذا المشهد السابع، وهو أول مشاهد اللي بعد البعث. النفوس زوجت. زوجت هنا يقرن كل إنسان مع نظيره في العمل، يجمع أهل الإيمان من كل أمة يجمعون مع بعض، ثم يكونون درجات. الأنبياء زمر، لأنهم يصبحون زمر، ما هم زمرة واحدة، المؤمنين. الأنبياء، ثم العلماء، ثم الصديقين، ثم الشهداء، ثم الصالحين، درجات، زمر. أعلى زمرة الأنبياء، أعلى زمرة هم الأنبياء، ثم الأنبياء فيهم درجات، لكن هم زمرة واحدة، زمر. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. طبتم بالإيمان، وهم زمر أهل الإيمان، نسأل الله يجعلنا منهم، الله يجعلنا منهم. أول زمرة تدخل الجنة وجوههم مثل القمر ليلة البدر. هؤلاء الزمرة العظيمة، هذا التزويج، زوجت. إذا النفوس زوجت. بعدين أهل الكفر من كل ملة يجمعون مع بعض ثم يكونون زمر. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. أيوة، يقول لهم الأنبياء الملائكة الخزنة ألم يأتكم رسل منكم؟ سبحان الله أيها الكرام، من كل أمة يجون زمر. ولذلك الله سبحانه وتعالى ما فيه أمة من الأمم إلا خلا فيها إيش؟ نذير، ناصح، ينصح، يأمر، ينهى. فهؤلاء سبحان الله أيها الكرام الزمرة هذه يجون الكفر، أهل الكفر، اليهود مع اليهود، والنصارى مع النصارى، والمجوس مع المجوس، والمشركين مع المشركين، عبدة الأوثان، عبدة الحجر، هم زمر الكفار، كل عبدة ملة مع بعض. وهم سبحان الله أيها الكرام لما وصف الله أهل الإيمان قال ثم اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه منهم مقتصد منهم صالح، وجعلنا 3 طوائف، 3 درجات. أهل المصطفين اللي أورثهم الكتاب في سورة الفاطر قال فمنهم ظالم لنفسه منهم مقتصد منهم سابق، يدخلون جنات عدن يدخلونها. لكن لما جاء في الكفر قال والذين كفروا لهم نار جهنم، ملة واحدة، لكن سيدخلون زمر، مجموعة كل لأنه يقول وإذا النفوس زوجت، هذا التزويج، كل قرين مع قرينه. ثم تجيء الموضوع الثاني في المشهد الثاني اللي ذكر في بعد البعث، سؤال الموءودة، وإذا الموءودة سئلت. أسأل الله يرحمنا يا أخوان، الله ينور قلوبنا بالإيمان، الله ينور قلوبنا بالإيمان، الله ينور قلوبنا بالإيمان. طبعا هذه الخصلة الثانية اللي هي الموءودة. العرب الأقحاح الأولين كانوا أصحاب غيرة وأصحاب شرف، يحافظون على أعراضهم ويحافظون على شرفهم، حتى من شدة غيرتهم كان إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسوده كظيم، من شدة غيرته على عرضه وعلى محارمه. إذا بشر بالأنثى ظل وجهه مسود، أيمسكه على هون أم يدسه إيش في التراب. شفتوا كيف العرب الأولين؟ لكن طبعا القتل جريمة،
والغيرة هذه غير منضبطة، جاء الإسلام وضبطها. والنبي صلى الله عليه وسلم الأخلاق اللي كانت عند العرب يعني فيها غلو أو فيها شطط يهذبها، وقال أنا أغار، يقول الرسول، والمؤمن يغار، والله قبل ذلك كله الله يغار من غيرة الله، حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولذلك شوفوا، الإيمان مرتبط بالأمانة، الإيمان مرتبط بالغيرة، إذا وجد الإيمان وجدت الغيرة، إذا وجد الإيمان وجدت الأمانة. لأن الثلاث اللي قال الصحابي لما قال أنتوا أكثر منا صلاة وصيام وكذا، قال بس حين أحسن منكم. يقول الصحابي قال بيش؟ قال نصدق إذا حدثنا. تعال من الكذاب في الأزمنة ذي الله يرحم حالنا. والثانية ننجز إذا وعدنا. والثالثة الأمانة اللي ضاعت، الأمانة ونؤدي الأمانة. ومن الأمانة الآن مسؤول الإنسان عن بيته وعن أسرته وعن كذا، تحسب المسألة كذا، والله فيها كلكم راعي ومسؤول، والمرأة مسؤول عن بيتها وعن زوجها وعن بناتها. حتى قال إن الخادم في بيت سيده اللي هو كذا مسؤول، كل واحد صاحب أمانة لابد إنه يسألها الله. عسى الله يرحمنا. شفتوا كيف؟ وإذا الموءودة، من الموءودة قال هي البنت الصغيرة التي تدفن حية من شدة غيرتهم. وطبعا هذا قتلوهم بلا رحمة بلا خوف. يسألهم الله يوم القيامة فيرجع التبكيت على قاتلها، لأنه يقول لماذا قتلتي؟ فتقول لا أدري. سأل هذا قاتلها، سأله. يعني الآن يا جماعة سبحان الله لما تسأل أحيانا جاني وتقول هو ليش ضربك؟ يقول والله ما أدري، يعني ما أدري ايش الجناية، يعني ما هي جنايتك؟ يقول لا أدري. سأل هذا. طبعا لما يحول السؤال له سيضيع، أسأل الله يرحمنا. الثالثة الصحف نشرت، هذه الصحف التي عن أيماننا وعن شمائلنا، كل صغيرة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ولذلك أيها الكرام يوم القيامة هذه الصحف اللي كتبت عن كل قول قلته وكل عمل عملته يسطر عنك، وتخرج لك يوم القيامة كتاب يلقاك منشورا. اقرأ كتابك، كما قال كفى بالله عدلا أن يجعلك أنت اللي تحاسب نفسك، أنت تقرأ وتعاد لك الذاكرة كأنك عملت المعصية في تلك اللحظة. وأن الصحف تنشر تمهيدا للحساب. بعدها أيها الكرام هذا المشهد الثالث. المشهد الرابع وإذا السماء كشطت. إن شاء الله نتكلم عن السورة الثلاث، السورة هذه والسورة اللي بعدها سورة الانشقاق. هنا قال السماء إيش؟ كشطت. والسورة اللي بعدها قال إذا السماء إيش؟ انفطرت. والسورة اللي بعدها الثالثة قال إذا السماء إيش؟ انشقت. كل واحدة لها معنى. هنا الكشط هو الإزالة، وهذا تزال هذه السماء يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. ولذلك سبحان الله أيها الكرام هذه السماء المخلوق اللي فوقنا تكشط وتزال يوم القيامة. ثم بعد ذلك أيها الكرام يأتي المشهد الخامس اللي هو تسعير النار. وإذا الجحيم سعرت، تزاد في إيقادها ويزاد في إشعالها تمهيدا لتعذيب أهلها. والنار يشوفونها تسعر أمامهم، يأكل بعضها بعض. لما صلى الرسول صلاة الكسوف ماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ قال رأيت كل شيء وعدتم به في الآخرة. قالوا ماذا رأيت يا رسول الله؟
قال رأيت الجنة والنار، رآها بالحائط أمامه. وقال رأيت النار يحطم بعضها بعض، لو ألقيت فيها الحجارة والحديد أكلته، يحطم بعضها بعض. ولذلك هذه النار يوم القيامة لما يأتون الناس إلى الأنبياء نبي نبي، كل واحد يقول نفسي نفسي. يوم القيامة ترى يتغير الوضع، والله ما عاد تسأل لا عن ولد ولا عن زوجة ولا عن أخ ولا عن صديق. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة غافر لما قال سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان، وبرزوا لله الواحد القهار ما للظالمين من حميم. هذه الآية هي اللي هي أقصدها، ما للظالمين يعني للكفار من حميم ولا شفيع يطاع. فيأتون الأنبياء يطلبون منهم الشفاعة، والشفاعة هنا ترى كلهم يعتذرون إلى أن يأتي نبينا محمد ويشفع في أن يفصل الله بين العباد، بس يحكم بينهم، يحكم بين العباد، لأن هي أول مرحلة الفصل. والفصل هذا ما يأتي إلا بعد أهوال شديدة وبعد فترة طويلة، حتى إن الناس تضيق نفوسهم في الموقف، يتمنون يقولوا بس نريد نخرج من هذا المكان ولو إلى النار. فيطلبون من الأنبياء نبي إلى أن يصل نبينا محمد يقول أنا لها. طبعا الشفاعة عند الله سبحانه وتعالى ما هي خذني جيتك، ما أحد يشفع عنده إلا بإذنه. فيأتي نبينا محمد يسجد ويطلب من الله أن الله يأذن له في الشفاعة. شوفوا الآن يروحون عند قبر الرسول صلى الله عليه وسلم، الآن يطلبون منه إيش؟ الشفاعة. وين الإذن؟ وين الإذن؟ إذا يوم القيامة ما يستطيع يشفع لأن يأذن الله له، فيأذن يقول ارفع راسك واشفع تشفع، يؤذن له. ومن هنا أيها الكرام تسعر الجحيم وتقرب لأهلها، والجنة تزلف وتقرب من أهلها، ويشوفون قصورها ونعيمها. وإذا الجنة أزلفت. آخر مشهد نقف عنده، هذا المشهد هو أهم مشهد في المشاهد 13، لأن هذا الآية الأخيرة ذي تعتبر رقم 13. 6 الأولى بالنسبة للستة اللي في الآخرة، النفوس زوجت، الموءودة تسأل، الصحف تنشر، السماء تكشط، الجحيم تسعر، والسادس الجنة تزلف. قال عمر عند المشهد الأخير هذا هو القصد اللي عليه الكلام، هذا هو القصد. علمت نفس ما أحضرت، علمت في تلك اللحظة بعد المشاهد الستة هذه، هنالك تعرف كل نفس ما أحضرت، وفي السورة اللي بعدها ما قدمت وإيش فأخرت. كل شيء قدمته في حياتك وإنت حي تشوفه، وكل شيء لحقك بعد وفاتك تشوفه. يعني الآن يا جماعة لما رأوه في المنام 3 ليالي أكرمكم الله والملائكة، والكلب يتبول على قبره، قالوا رجال هذا وش عنده؟ لما فسر الحلم هذا قالوا هذا عنده معصية تتناقل، عنده معصية تتناقل. هو الظاهر أنه صور مقطع